في بداية شهر رمضان الكريم وفي العشر الأوائل كل الناس يبحثون عن غفران الذنوب إلا هذا الشخص. هذا الفيديو للتوعية فقط، لا نحدد أحد بعينه أو جنسية بعينها. في ظل التطور السريع لوسائل الدفع والتعاملات المالية، أصبحت عمليات النصب أكثر تعقيداً وذكاءً، حيث يعتمد المحتالون على أساليب نفسية وحيل خادعة لاستغلال انشغال الضحية وسرقة أمواله دون أن يلاحظ ذلك مباشرة. ومن بين هذه الطرق الشائعة أسلوب الإلهاء. شرح طريقة النصب بالإلهاء إحدى الحيل المنتشرة تعتمد على تشتيت انتباه البائع أو الموظف أثناء التعامل المالي، كما في المثال التالي: المحتال يعطي البائع ورقة نقدية كبيرة مثل 500 ريال سعودي لشراء منتج بسيط. أثناء قيام البائع بحساب المبلغ وإرجاع الباقي، يبدأ المحتال بإلهائه، إما بسؤال مفاجئ أو بإعادة الطلب بطريقة مربكة. بعد أن يستلم الباقي، يطلب تغيير الورقة النقدية بفئات أصغر، وهنا تبدأ الحيلة الحقيقية. يقوم بإرجاع الورقة النقدية 500 ريال للبائع، ولكنه يخلق حالة من الفوضى عبر الحديث المستمر أو طلب تعديل الحساب مجددا. يستغل لحظة ارتباك البائع ليستعيد نفس الورقة النقدية التي أعادها، ويأخذ أيضا باقي النقود التي تم إرجاعها له، مما يعني أنه حصل على المال دون دفع أي شيء فعليا. في النهاية يخرج المحتال من المكان سريعا قبل أن يكتشف البائع الخطأ. استمع للحديث الذي دار بين البائع والمشتري حتى يشتت انتباه البائع. واحذر عزيزي المشاهد وصاحب المحل من هذه النوعية من الناس. وبيلك بس عني 35 كم 30 لا قناة والله إنه خلاص روح حسبنا على 25 والله إنه مضبطة والله إني يعني 25 خلاص على 25 حسبناه والله إني يعني 25 من خسارة خلال على 25 يا 20 ريال المفروض تقول لي 20 ريال بس خلاص الآن جيب حق 25 حق لا اسمع لا تتكلم خبر ولا 20 والله هذا. الآن هذه هي الحركة التي يستخدمونها لأخذ النقود. انظر جيدا ليد اللص وطريقة كلامه. بلا واحد أنا فاتورة كم تطلع ضريبة على الواحد؟ 1500. طيب ما أبغى فاتورة فلا. لاحظ أن اللص دائما يلتفت لليمين واليسار لأن صديقه ينتظر بالخارج وسيارته على وضع التشغيل. في هذه اللحظة أخذ اللص باقي النقود. جيب لي الثاني وش العناب؟ عناب؟ إيه عناب كم؟ ما شاء الله ما مطول. كم هذا جينا على 20؟ إن هذه الحادثة وقعت في نهار رمضان في اليوم الرابع من شهر رمضان المبارك. نهاية هذا الفيديو نتمنى لكم السلامة، والله يعوض على صاحب المحل. طيب هذه قوية خلاص 15 ريال والله. كم؟ والله ما يعني مرة ما عندك تسوي على خاطر لو زادت حبتين زيادة. والله إني يعني أنا قد حلفت لك 24 ريال. مرة والله. يعني أنت حسبت لي 55 5 ريال. 5 ريال يعني. الو ولك الو. العامل الآن استوعب الخطة وابتدأ يراجع حساباته، لكن مصطفى الممري له رأي آخر. يعني شيء فوق قدرتنا، فوق قدرتنا نحن، يعني حاجة ما ينفع لها إلا تدخل إلهي سريع. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.
تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.